السلام اخوتي، صافا بخير؟ كلشي مزيان. دونك غادي نكمل الاجوبه على لي كيسيون، وغادي نجاوب على واحد الكيسيون اللي هي سهله ولكن ما سهلاش. مهمه، تاع سي فيتنس وورلد اللي قال لي السلام خويا عبد الجليل، مبروك عيدك. شحال دابا 3 جور غادي. مبروك عيدك. باش من نيتي ان شاء الله بغيت نسولك سيل تو بلاي، دابا واش كتقاد فين كتقاد ان بروجي وكملتيه في الديفلوبمون، واش خاص ضروري تهوستيه بالنسبه لواحد ديبيتون وباقي ما عندوش ان كابيتال؟ كيفاش غادي يبين الريكروتور باللي راك خدمتي هاد البروجي؟ اوكي، كيسيون مهمه الدراري. كيفاش دابا انت ملي كتكون دونك باقي اتيديون، كتكون خدمتي على دي بروجي، كيفاش كتوريهم لوكيتور ديالك؟ دونك كاين جوج حوايج. الا كنتي ديفلوبور بلوتو فرونت اند، دونك كاين دي سيت باغ اكزومبل فين تقدر تحط لي زابليكاسيون اللي درتي اللي كانوا غير فرونت اند، يعني ما فيهمش سي با ديناميك بيتو، فيهم غير كوتي ستاتيك، دونك فيهم غير دونك ما فيهمش اون باز دوني، فيهمش دي انتراكسيون اي تو سا. دونك كتحطهم باغ اكزومبل في لي باج ديال جيت هاب ايو، دونك تقدر ديبلويو تما وغيكون اون لين بالنسبه للناس كاملين. وسينو الا كنتي باغ اكزومبل ان ديفلوبور فول ستاك ولا باك، دونك ضروري خصك فيه تهوستي البروجي ديالك باش توريه للريكروتور. بون كاين انا المهم فكرت في هذه القضيه دابا، مي كاين بزاف لي بوسيبيليتي. يمكن لك تحط الكود في جيت هاب ياك، وتبارطاجي الريبوزيتوري مع الريكروتور، وتحطها في السي في ولا في البورتفوليو تاعك سور انترنت، والريكروتور يقدر يمشي لجيت هاب ويشوف البروجي. داكور، غيشوف البروجي سورتو الا كنتي باك اند، هو ما غاديش يتسوق بلوتو، ما غاديش يتسوق الكوتي ديزاين اي تو سا، غيشوف الكود سورس، غيشوف واش نقي، كيفاش نستركتوري لي باكيج العيبات. دونك غيشوف الستيل ديال الديفلوبمون ديالك، واش كديفلوبي مزيان، كيفاش كتقاد العيبات. داكور. ابخي الا بغيتي كاع تهوستي، ولا بغيتي كاع زعما دير اون ديمونستراسيون، يمكن لك سوا الا كانت عندك اونتروتيان دي معاك طون اوردي، وتكون دير نيشان كومون دير اون ديمونستراسيون بحال في اون سوتونس، ولا سينون دير اون ديمونستراسيون عندك في الدار وتحطها في يوتيوب، وتقول الريكروتور كوم كوا راه ها هو لاشين ديالي تاع يوتيوب، وها انا داير لي بروجي ديالي، ها انت دونك هاي ديمونستراسيون كانك تشوفها. دونك ما تحتاجش بالضروره تهوستيه. وسورتو بور ان باك اند سي بلوتو غيبان ديفلوبمون غير من ستركتور، واش داكشي كلين ماشي كلين. كاين باغ اكزومبل واش الكود مكومونتي شوي، كاين حتى دي بتي تروك. اي سينون كاين هاد البوسيبيليتي حتى هي، تقدر دير اون ديمونستراسيون تحطها في يوتيوب، وابخي تحطها في البورتفوليو تاعك، ولا في كومون دير السي في، ومن بعد تبارطاجيها مع الريكروتور. انا فين خدمت ما درتش هادشي كامل، دونك كان عندي سي في تاعي، دونك عادي. ابخي جي باسي دي كومون دير دي كيسيون تكنيك اللي كانوا شويه، دونك تيقلبوا معاك واش فاهم شويه ولا ما فاهم والو. دونك اما الا بغيتي دير هاد القضيه راه مزيانه، فكره زوينه فريمون كوم ايدي. دونك يمكن لك دير هاد القضيه اللي قلت لك دابا.
سو وسط انا بديت كنعيا قريبه لشي 11 ونص تاع الليل، وقلت خصني نجاوب على كيسيون اخرى ولا الناس، سورتو قلت نبقى نجاوب على 3 لي كيسيون في النهار. بون تنحاول، نقدر بعض المرات نكون عيان دونك تنزابي. سو غدا يعجبكم الكونتوني. شويه صوتي دابا شويه مخنق مع عيان، مي بون ديروا دي جيم وتابوناو وكومونتيو واقترحوا وكريتيكو، ديروا اللي بغيتو الدراري. يلا تهلاو، بيس.